شي ما يعجبها صار من نظرة. ان شاء الله نوجه خير عليكم يا ابو كرم، طلعت في لقاء والحمد لله فزنا يعني. انا اليوم معي الشاعر محمد الحويماني، متجمعين انا والشباب نحتفل بالهلال، فمو بشعر واحد شعرين ان شاء الله، كل واحد بيتين. انا بقول قصه من التاريخ لو حرفوها المجد يذكرها لنا جيال وجيال، عماسيا يا الموج الازرق وابوها تخضع منصتها لنا كبار وجلال. الله نور ازرقك من سموك وابيضك من تعال، وفي شعارك تباها الارض فخر وتهيم، يكفي انك مقلدها 11 هلال والسماء ما تشيل الا هلال النتيم. مو بغريبه على العالمي، احنا جدا سعيدين هني في البحرين لهذا اللقب وهذه الفرحة وهذا الفوز. أمانة تمنينا حالياً أن احنا نكون موجودين معاكم. ألف مبروك لممثل الكرة الآسيوية نادي الهلال السعودي، دمتم فخراً للكرة الآسيوية. من اليابان ألف مبروك، المباراة مرة حلوة، شكراً للشباب على جهودهم اللي سووها لأن الفرحة عمت الكل، وشكراً للشلهوب، يعطيكم ألف ألف عافية. ألف مبروك. الحمد لله والشكر لله، والله يوفق الهلال دائما وابدا، وعقبال ان شاء الله ما نلعب على النهائي في كاس الانديه العالم. وهو مو بس فخر للسعوديه، هو فخر كل العرب ان يفوز وبجداره ببطوله الانديه الاسيويه منها للاعلى يا نادي الهلال. مبروك مبروك يا هلالي، الف مبروك، زعامه اسيا عليك العافيه. تحقيق الفوز الرائع وأخذ الكاس، ألف مبروك والحمد لله. كنت متوقع فوزكم. ما يميز هذا الإنجاز أنه سجل باسم الوطن الغالي كعادة الهلال منذ تأسيسه على يد والدي الغالي رحمه الله عبد الرحمن بن سعيد وأعضاء شرف الهلال والأوفياء على مدار تاريخه. فوز مستحق وبجدارة، 4 مباريات يلعبها في كأس آسيا وما ياخذ البطولة، بس هالمرة هذه أخذها بجدارة وبقوة. لأفرح الجميع أمانة، مبروك لمجلس إدارة الهلال، مبروك لإدارة الفريق والجهاز الفني واللاعبين اللي لهم دور كبير أمانة بتحقيق هذا الانتصار وهذا التتويج وهذا الفرحة العارمة سواء بالمملكة العربية السعودية أو بالخليج أو بالعرب. تحية لفريق الهلال السعودي بفوزه في دوري أبطال آسيا، إن شاء الله مزيد من النجاح والإنجازات. نحن جد فخورين بكم. الحقيقة أني جدا جدا معجب بفريق الهلال، فريق احترافي في إمكانيات يلعب كرة قدم حديثة، فمبروك لهم ولإدارتهم وإلى جمهورهم. ألف مبروك للهلال السعودي فوزه في دوري أبطال آسيا، ويستاهلون الأبطال أداء ونتيجة. لعبت فيهم يا هلالي، مين أورورا ومين ماليفيسنت، أنت الكبير يا حبيب الدنيا. الله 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 الله، أنا كويتي وأحب الهلال، أنا مشعل وموت في الهلال. اليوم أنا فرحت كسعودي قبل لا أفرح كهلالي، وأعتقد أن كل السعوديين اليوم فرحانين، يمكن كل العرب. هذا إنجاز عظيم ولا يستغرب من الزعيم، فقلت غصب على هذا وغصب على ذاك، عالي مقامك دوم يا هلال عالي، نلمح تباشير الفرح لا لمحناك، ما في عيد ألا بشوف الهلالي.